السلام عليكم. غنقدم لكم اليوم كاطو ديال السيترون اللي كيتباع في المحلات الكبار بمقادير مضبوطه بطريقه جد مبسطه بالنسبه للمبتدئات والناس اللي ما عمرهم ما صايبوا الكاطو. كنصحهم انهم يتبعوا الفيديو وغادي يزعموا انهم يبقاو يصايبوه. وقبل ما ندوزو للمقادير خليو لي اللايك وضغطوا على الزر الاحمر للاشتراك مع تفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. نبداو على بركه الله. اول حاجه غنبداو بالجينواز. الكاطو فيه ثلاثه ديال الطبقات. الطبقه الاولى ديال الجينواز غنعطيكم المقادير. انا تعمدت انني نديرها في الكاس باش يبان لكم العبار بالكاس، ولكن من الافضل انكم تعبروا بالميزان. غادي تلقاو المقادير مضبوطه في الصندوق ديال الوصف. نبداو بسم الله. عندنا ثلاثه ديال البيضات، 90 غرام ديال سنيده، 25 غرام ديال بودره اللوز، 120 غرام ديال الطحين، و15 غرام ديال الزبده. نبداو بسم الله. انا درت قبيصه ديال الملحه في المول اللي غنخدم عليه. كنديروا ثلاثه ديال البيضات، الحجم شويه ديالهم كبير. كنضيف 90 غرام ديال سنيده، يعني عليه نص كاس زايد واحد شي شويه، وكنخلطو بالطراب الكهربائي. يعني كنطربو مزيان حتى كيطلع البيض كيتضاعف الحجم ديالو، كيبان لينا البيض انه ولا بحال ابيض. عاد كنضيفو اللوز، يعني 25 غرام تقريبا، نص كاس الا ربع، نص كاس ما عامرش. كنغربلو ديك البودره اللوز، يعني كنشدو اللوز كنطحنوه في المولينكس اولا كناخدو راه كيتباع موجود، يعني اللي ما شراش راه بامكانه يطحنو في الدار. كنغربلوه باش الا كانت شي حبيبات غليظه كتحيد، ونبقاو نخلطو من الاعلى للاسفل. يعني كنبقاو ندورو يدينا، يعني هانتوما غتشوفوا معايا. يعني كنبقى بشويه، راه غتبان لكم هنايا كنزرب، ولكن لا راني غادا غير بشويه. يعني كتبقاو تخلطوا من التحت من الفوق للتحت، يعني حتى كيدخل داك اللوز، ديك البودره ديال اللوز كتدخل في داك البيض، ولكن كتخليوه مهوي. يعني ماشي كتزربوا باش تبقاو تدخلوا هذاك اللوز بالزربه راه غيطيح لكم البيض، يعني بحال الجينوز ديالنا ما غاديش تصدق لينا. اللهم كنمشيو بالمهل حتى كيدخل داك اللوز كامل كينسجم مع داك البيض. عاد كنضيفو 120 غرام ديال الطحين، يعني كنقسمها على جوج. يعني بحال كندير 60 غرام، كنغربلها وندخلها مزيان في البيض. عاد كنضيف 60 غرام اخرى، يعني 120 غرام تقريبا. انا عطاتني كاس يعني بحال العنبه عامر، معاه معلقه كبيره تقريبا. ولكن كنصحكم انكم تعبروا بالميزان. بهادشي ديال الباتيسري من الافضل انه يكون عندكم ميزان. راه كيتباعوا رخاص، تخليو في الدار زعما ينفعكم بزاف ديال الحوايج. انا هنايا جربت الفيديو باش ما نطولش عليكم بزاف ويجيكم ممل. راه كما قلت لكم، راه كندخل الطحين الاول، عاد كنضيف المرحله الثانيه ديال الطحين صافي. واخر حاجه هي انني كنضيف الزبده. هذيك 15 غرام زبده تقريبا نص معلقه كبيره، يعني نص معلقه كبيره قبل ما تذوب. هذاك تقريبا هو القياس ديال 15 غرام. يعني كندخلو في الخليط وكنحاول ندخلو غير بشويه باش يبقى لي هذاك البيض ديالي مهوي. والمرحله الاخيره انني كنديرو في المول في العبار اللي نتوما بغيتو. انا هذا الحجم درتو عائلي، يعني حجم كبير. بامكانكم ديروا نص المقادير وديروا الحجم صغير، او لا نفس المقادير وديروا بها المول صغير. هي الجينواز غتجيكم عاليه بزاف. انا كنفضل الجينواز انها تكون شويه معليش بزاف. دابا تشوفوا العبار ديالها منين غطيب. كندخلوها في الفران كيكون سخون من قبل مزيان. ملي كندخلها كنطفي عليها من الفوق، كنخلي العافيه تحت منها، حتى كتبان لنا انها تحمرات من التحت. عاد كنشعل عليها الفوق، يعني هاي كتحمر شويه كتولي في اللون ذهبي، وكنخرجها. الجينواز هي وجدات، كتبان لكم ان اللون ديالها ذهبي، يعني ما كنخليوهاش كتحمر بزاف باش ما تقصحش لينا الجينواز، وكنخليوها على جنب. كندوزو نصايبو الطبقه اللي كتكون فوق من الجينواز، يعني الطبقه الثانيه. اول حاجه كنصايبو المورانغ الايطالي. كنحتاجو فيه 100 غرام ديال البيض مع 25 غرام ديال سنيده. يعني كنديرو البياض البيض يعني تقريبا كاس الا ربع، يعني عليه 3 البياض ديال البيض يكون بيض شويه كبير، و25 غرام ديال سنيده تقريبا معلقه ونص كبيره. كنطربوهم مزيان حتى كيوليو بحال الثلج.
يعني كيولي البيض بحال الثلج، وكنخليوه على جنب. ناخذ كاسرونه كنديروا فيها 175 غرام ديال سنيده مع 45 غرام ديال الماء، يعني عليه نص زلافه ديال سنيده مع 4 كاس ديال الماء. كنديروهم فوق البوطه كيغلاو، يعني على عافيه مهيله حتى كيبان لكم الخليط انه عقاد، وكنبداو نحركوه مره كنهزوا الكاسرونه وكنحركوها حتى كيبدا يبان لينا اللون ديالو بدا شويه كيبدا يولي ذهبي، يعني ماشي كيولي كراميل، غير كيولي يبان لكم اللون ديالو بدا كيصفر. كنهزوه كنرجعوه لداك البيض وكنكبوه كنضيفوه عليه هو سخون، يعني بحال داك السيرو كيعقم لينا داك البيض بحال كيطيبو مع الطراب مع التخليط، يعني ما كنحبسوش من الطراب حتى كيبرد. يعني كنكملوا داك السيرو اللي حنايا طيبنا كامل، كنكبوه شويه بشويه، كنبداو نقطروه حتى كيسالي، وكنبقاو نطربوا بالطراب الكهربائي حتى كنقيسوا المول يبان لينا انه برد، يعني ما بقاش البيض دي ابيض البيض سخون. وكندخلوه للثلاجه كنخليوه كندوزو نصايبو الموس ديال الحامض، يعني المرحله الثالثه في هذه الطبقه هذه. كنحتاجو ليها 320 غرام ديال القشده الطريه، 210 غرام ديال العصير الحامض، و8 ديال اوراق الجيلاتين، و15 غرام ديال سنيده. كناخذوا اناء فاش نخدموا القشده الطريه، يعني عليه زلافه مع مرش 320 غرام قشده طريه. انا هنا استعملت هولالا، نتوما بامكانكم تستعملوا اي قشده مولفين كتستعملوا. كنطربوها مزيان حتى كتطلع كتولي لنا كريم فلوريت، يعني الناس اللي باتيسير غيعرفوها. وكنخليوها على جنب. كناخذوا كاسرونه كنديروا فيها 210 غرام ديال العصير الحامض، يعني كاس وواحد شي شويه، يعني كاس وربيع صغير ديال العصير الحامض. كنضيف ليه 15 غرام ديال سنيده، يعني معلقه كبيره عامره، تقريبا معلقه كبيره عامره. كنحطوها فوق البوطه مهيله على عافيه مهيله. وكناخذوا هذوك اوراق الجيلاتين كنديروهم في الماء، يعني كيطلقوا باش كيرطابوا لينا باش يجونا ساهلين انهم يذوبوا. منين كيطلع الحامض كطلع فيه الغليه مزيان، كنحيدو من فوق البوطه وكنضيف ليه دوك 8 ديال اوراق الجيلاتين اللي درتهم في الماء من قبل، وكنبدا نخلط حتى كيذوب هذاك الجيلاتين، يعني ما كيبقاش كيبان لينا انه باين. وكنخليه كيبرد، يعني كنخليه على جنب حتى كيبرد ليا مزيان. ملي كيبرد لينا مزيان كناخذ كريم فلوريت اللي خدمنا من قبل وكنضيف ليه هذا الحامض بارد، يعني وكنخلط. غيبان لكم انه الخليط ولا جاري، غنبقى نخلط شويه بشويه حتى نكمل هذاك الخليط اللي عندي. راه غيبان لكم الكريم غيولي بحال سائل، ما تخافوش منه، راح يطفي الجيلاتين راه غادي يشد راسو. من بعد ملي كينسجم ليا هذاك العصير الحامض مع داك الكريم فلوريد، كنجيب هذاك المورانغ الايطالي اللي انا خدمت في الاول وحطيته في الثلاجه، كنضيفو على هاد الكريمه هذه، يعني هاد لاموس، وكنخلط كنساجمو حتى كينسجم ليا الخليط مزيان. راه غيبان لكم انه ولا شبه سائل، ما تخافوش منه، راه حيت غيتجمع من بعد، يعني فوا كندخلوه للثلاجه راه كيتجمع. ها هو القوام ديالو كيفاش كيولي، راه كيعطي واحد الكميه مهمه تبارك الله. كنضيفوه كنشدو الجينواز اللي هي ديجا بردات ليا. انا فضلت انني نسقيها غير بشويه ديال الحليب باش ما يجينيش الكاطو ديالي حلو. واللي ما بغاش يسقي الجينواز بامكانه ما يسقيهاش، راه اصلا كتكون يعني كتجي فتيه ماشي قاصحه. ولا انا كنبغي الكاطو يكون شويه فازك. كنضيف ليها هذاك الخليط ديالي الثاني، الطبقه الثانيه، المزيج ما بين لاموس ديال الحامض مع ديك الكريمه. كنغطي الكاطو ديالي بالبلاستيك الغذائي وكندخلو المجمد يبات ليله كامله، اولا اللي بغاه يصيبو مثلا في الصباح وبالليل عاد يفينيه. كندوزو الكريمه الاخيره، يعني الطبقه الاخيره اللي كتكون هي كريمه ديال الحامض. كنحتاجو فيها 125 غرام ديال الزبده، 75 غرام ديال سنيده،
150 غرام ديال البيض، 75 غرام وحده اخرى ديال سنيده، مع 75 غرام ديال عصير حامضه، مع 2 ورقات ديال الجيلاتين. واللي عنده الورق كبار بامكانه يدير وحده ونص. كندوزو المرحله الاولى، كناخذوا 75 غرام ديال عصير الحامض، يعني عليه نص كاس. كنضيفوا ليه 75 غرام ديال سنيده، 75 غرام عطاتني تقريبا نص كاس. كنديرها فوق البوطه على درجه الغليان، يعني على عافيه مهيله حتى كيبدا يغلى. عاد كنحيدو. كناخذ 150 غرام ديال البيض، يعني نص زلافه تقريبا، يعني شي 3 ديال البيضات كبار. كنضيف ليه 75 غرام ديال سنيده، يعني نص كاس. وكنطربو بالطراب اليدوي، يعني كنخلطو غير بالطراب اليدوي. انا تعمدت انني نديرو في الكاسرونه حيت غادي نرجعو يطيب. منين كيغلى ليا الحامض، يعني كطلع معاه الغليه مزيان، راني دايره على عافيه مهيله كيف ما كتشوفوا. ها هو غير غلى مزيان، يعني كتولي فيه ديك الرغوه من الفوق. صافي كنطفي عليه. كنضيفو على البيض مع سنيده اللي انا طربت، ولكن بسرعه. يعني كنبداو نخلطو بسرعه فائقه باش ما يطيبش لينا البيض. يعني كنخلطو، حنا كنحركو بالزربه باش البيض ما يوليش لينا اومليط. يعني كنخلطو مزيان حتى كنكملو داك الحامض، وكنطربو مزيان البيض كيف ما كتشوفوا. عاد كنرجعو فوق البوطه على عافيه مهيله. هنا ضفت، نسيت ما قلتش لكم، القشور ديال الحامضه ونص. راكم غتلقاو المقادير مضبوطه في صندوق الوصف. كنزيد القشور ديال الحامضه ونص. كنديرو فوق العافيه مهيله مع التحريك، ما كنحبسش من التحراك، يعني كنبقى نحرك باش ما يلصقش لينا من التحت. عاد كنضيف ديك الورقه ونص ديال الجيلاتين. انا درت هنا 2 ورقات صغار، يعني ما يعادل 7 غرام، العبار ديال 7 غرام. يعني كنكون دايرهم في الماء من قبل، كنعصرهم مزيان من الماء حتى كيسقطروا مزيان. عاد كنضيفهم على داك الخليط مع التحريك فوق العافيه مهيله، راه حتى كتبان لكم ان بداو كيطلعوا فقاعات، يعني الخليط عقاد. عاد كنزولوه من فوق البوطه، وكنضيفوا ليه 125 غرام ديال الزبده، يعني نص ربعه ديال الزبده. وكنخلطوها، يعني كنحركوا فيها مزيان مع حدو سخون باش ديك الزبده كتذوب. يعني حتى كتذوب لينا مزيان الزبده. عاد كنحبسوا من التحراك، كنخليو الخليط كيدفى غير شي شويه. كنخرجوا الكاطو ديالنا من الفريغو، من المجمد. كنديرو على فوق من شي شبكه، يعني كندير طاوه تحت منه، وكنكب هذاك الخليط. راه كيكون شويه باقي دافي، راه ماشي بارد 100%، يعني غير كندوب ديك الزبده. كنديرو على الخليط، وكنبقى نقاد بشي سباتول، يعني كنهبط هذاك الكريمه شويه على الجناب، على الجناب زعما. صافي وكنرجعها للثلاجه. يعني الكريمه راه اصلا راه كتشد راسها، يعني ما كنحتاجش انني ندخلها المجمد، يعني غير في الثلاجه. وها الكاطو ديالي وجد. اما بالنسبه للتقديم، راه كل واحد وكيفاش كيبغي الطريقه ديالو باش كيقدم بالمتوفر عنده في الدار. ها الكاطو ديالي وجد. انايا زوقته هنايا خفيف، ما بغيتش نعمرو اولا نشارجيه بزاف. كل واحد كما قلت لكم كيبقى الاختيار ديالو. كنتمنى ان الوصفه ديال اليوم تكون نالت الاعجاب ديالكم. انا نشارك معكم واحد القطعه باش تشوفوه من الداخل كيفاش كيكون. ما نشكروش لكم ونقول لكم البنه كي كتكون رائع، وانا متاكده الا جربتوه ما غاديش تستغناو عليه، غتولوا مدمنين انكم ديروه. ها هو كيفاش كيبان لكم الداخل. يعني انا درته بحجم كبير، اللي بغاه يجي عالي اكثر بامكانه يصغر المول. الكاطون كيجي غزال، يعني واحد البنه فيه ما نعاودش لكم. تجربوه ان شاء الله، وكنتمنى انكم تردوا عليا الخبر في التعاليق. انتم تشوفوا كيفاش كيجي شيش. نخليكم في امان الله الى الفيديو القادم ان شاء الله.